أنا بعرف جسمي منيح وبعرف إذا في إشي أو لا. جملة تكررها وترددها الكثير من النساء. سيداتي أنساتي سادتي، أسعد الله أوقاتكم، أهلا ومرحبا بكم. معكم أبو حميد. الحلقة اليوم جديدة عن موضوع يخص السيدات الحقيقة، وهو بعض أعراض السرطان التي يجب على المرأة الوقوف عندها وعدم تجاهلها. زي ما حكينا في بداية الفيديو، إنه أغلب النساء تردد هذه الجملة، إنه أنا بعرف جسمي منيح. ولكن بحب أقول لكم أيها السيدات إنه مش كل الأعراض قد تشعري فيها وتحسي فيها. في كثير من الأحيان ممكن تصدقي، ولكن في بعض الأحيان قد تكون الأمر خداع. لأنه أعراض في مقدمة أنواع من السرطان قد لا تشعر فيها على الإطلاق. تحبوا تعرفوا ما هذه الأعراض اللي يجب أنك تقفي عندها وما تهمليها؟ بعد الفاصل. أول ظاهرة قد تكون خطيرة ويجب الوقوف عندها هي خسارة الوزن بدون مبرر. هسا إذا نزلتي بوزنك شوي لأنك خضعتي لحمية، برنامج حمية معين، أو غيرتي من نظام حياتك وغذائك، فهذا أمر طبيعي. ولكن إذا صار في عندنا هبوط للوزن بشكل يعني بدون أي سبب، ب5 كيلو جرام مثلا في أقل من شهر، فهنا لا، هون يجب أن تقفي وتخضعي للمساءلة الذاتية. توقفي قدام المراية تسألي حالك ليش نزلت أنا 5 كيلو في أقل من شهر؟ قد يكون هذا مؤشر خطير لبعض أمراض السرطان. قد لا يكون مؤشر لمرض سرطان، قد يكون يعني إجهاد أو مبالغة في أو إفراط في عمل الغدة الدرقية، لأنه قد يفعل ذلك. ولكن قد يكون مؤشر لبعض أنواع السرطانات كسرطان الرئة، سرطانات الأمعاء، سرطان المبيض، وقد يكون أيضا سرطان القولون. فيجب هنا الوقوف وعدم التهاون أو الاستهتار في الموضوع والذهاب فورا إلى الطبيب. الأمر الثاني الذي يجب الوقوف عنده هو يتعلق بالثدي، الصدر. بس هسه كل مرأة تستطيع من خلال اللمس إنها تستشعر إنه هل في مثلا أشياء غريبة أو لا، ولكن مش دائما يكون الأمر متعلق باللمس، أو تستطيع المرأة إنها تستشعر وجود لا سمح الله خلايا سرطانية أو لا. في بعض أنواع السرطانات الثدي لا تتميز خاصة في البدايات بملمس، ماشي. فبالتالي هنا في طريقة بدائية قد تفعلها المرأة ممكن تفيد شوي، بأنها ترفع ذراعيها، فإذا تحركوا الثديين مع بعض بشكل زومترش متوازي يعني. ولكن يجب الوقوف عند بعض النقاط المهمة، مثل مثلا احمرار الصدر، تقشره. هاي يعني مؤشرات ليست بجيدة، قد تكون خطيرة. كذلك احمرار منطقة حلمة الثدي، إذا احمرت برضو هذا مؤشر قد يكون خطير وخطير جدا. المؤشر الثالث اللي يجب الوقوف عنده وعدم تجاهله هو موضوع انتفاخ الغدد الليمفاوية. هسه بنعرف احنا الغدد الليمفاوية هي جزء من جهاز المناعة، وسموها الفلتا ستاسيون. وطبعا الغدد الليمفاوية بشكل طبيعي اوتوماتيكي لما يتعرض الجسم لعدوى فيروسية او بكتيرية او ايا كان انفكشن تنتفخ. هذا الانتفاخ شكل طبيعي، يعني ردة فعل طبيعية من جهاز المناعة. ولكن سرعان ما يذهب الانتفاخ مع انتهاء العدوى الانفكشن. أما إذا استمر لفترة طويلة الانتفاخ، فهنا لا، يجب الذهاب فورا إلى الطبيب، لأنه قد يكون مؤشر خطير. استمرار انتفاخها قد يكون مؤشر خطير لبعض أنواع السرطان زي سرطان الدم. أما المؤشر الرابع فهو النزيف خارج أوقات الدورة. هسا إذا صار نزيف أثناء فترة الدورة فهذا أمر طبيعي لدى كثير من النساء. أما إذا حدث في خارج أوقات الدورة فهنا يجب أنه المرأة لا تقف، وقد يكون الموضوع خطير. بس لازم أحكي شغلة بسرعة عن موضوع مشان نفهم الموضوع شوي. لماذا يحدث هذا النزيف أو ما يسمى بالدورة الشهرية أو الحيض أو الطمث؟ طبعا يحدث لأنه الرحم طبيعيا سبحان الله ربنا هيئه كل شهر أنه يهيئ نفسه الرحم لاستقبال البويضة، فبصير تفرز عندنا بعض الهرمونات. الغدة اللخامية والمبيضين بصير يفرزوا بعض الهرمونات، مثل هرمون الأستروجين الأنثوي أو البروجستيرون. هذول الهرمونين يعني مهيئات يستجيب لهم الجهاز التناسلي عند المرأة، بحيث يفرزان كل شهر، ماشي، ويذهبان إلى طبعا المبيض
أو الرحم طبعا تشكيل البطانة الداخلية له للتهيئة مشان يستقبل البويضة. هسا إذا إجت البويضة تنغرس فيه وتنمو وتتشكل حتى تصبح جنين. أما إذا لم تأتي البويضة ولم يحدث الحمل بالتالي، هنا تتحلل تلقائيا بطانة الرحم الداخلية، ماشي، وتنزل على شكل دم. هاي هي الدورة الشهرية بشكل مختصر. هاي تحدث بشكل علمي يعني بين 18 يوم إلى 35 يوم، كل 18 يوم إلى 35 يوم، ماشي. فهذا الدم بشكل طبيعي إذا حدث في أوقاته. أما إذا لم يحدث في وقته وصار في نزيف، لا، هون الأمر يستدعي الذهاب فورا إلى الطبيب. وكمان حتى أثناء الدورة إذا نزل دم يجب أنه نعرف منين طالع، من المهبل أو من الشرج، لأنه بتفرق برضه، لأنه قد يكون مؤشر لسرطانات مثل سرطان المبيض مثلا أو سرطان الأمعاء قد يكون. فهنا يجب عدم التجاهل الموضوع ومعرفة من أين الدم يخرج ومتى يخرج. أما المؤشر الخامس الخطير برضه الذي يجب على المرأة الوقوف عنده هو خروج الدم مع البراز. أول شيء طبعا الدم مع البراز هذا أمر خطير لا يجب سكوت عنه نهائيا. قد يكون الدم بسبب مثلا البواسير، ممكن، ولكن قد يكون سرطان أمعاء. كذلك البول، ما لازم يكون في بول، برضه وجود الدم في البول يجب الوقوف عنده. ممكن يكون برضه التهاب بالجهاز البولي سبب ظهور البول، الدم في البول، ولكن قد يكون كذلك سرطان والعياذ بالله المثانة أو الكلى. فهي نقطة برضه مهمة جدا. دم بالبول أو بالبراز نو. سادسا الأمر الآخر الذي يجب الوقوف عنده عند المرأة وهو التغيرات بالفم. إذا حدثت مثلا بعض الأشياء زي بقع على اللسان أو تغير بالغشاء المخاطي بالفم الداخلي تحت الخد، أو صار عندنا مثلا تغيرات في خاصة الطبقة السفلية للسان، فقد تكون هاي مؤشرات برضو لأمراض سرطانية. أما الأمر الأخير فاللي يجب الوقوف عنده والانتباه له هو الإجهاد المستمر. بس كل واحد فينا ممكن يتعب، يوم يمر علينا صعب نتعب فيه، أوكي، إنما إذا استمر التعب يوميا وعلى مدى طويل، لا، هنا يجب يجب توضيحه عند الطبيب ومعرفة السبب، لأنه قد يكون مؤشر لبعض أنواع السرطانات الخطيرة. قد لا يكون مرض سرطان، قد لا يكون، ممكن يكون نقص حديد. نقص الحديد برضه من أعراضه كذلك أنه يعمل على طبعا تعب مستمر لفترة طويلة، ولكن قد يكون أعراض لبعض أنواع سرطانية خطيرة مثل اللوكيمي، سرطان الدم، أو سرطان القولون أو الأمعاء، لأنه هاي السرطانات أعراضها خاصة لما تكون في مراحلها الأولية كذلك بتؤدي إلى التعب المستمر. فهاي بعض النصائح للسيدات اللي بصراحة تخص السيدات أكثر شيء، اللي يجب الوقوف عندها وعدم التهاون فيها أو الاستهتار فيها أو تجاهلها. بس هذا اللي كنت أحكي لكم إياه. إن شاء الله تكون الحلقة عجبتكم. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا الاشتراك. كان معكم أبو حميد، شكرا للإصغاء وإلى اللقاء.